السلام عليكم. شحال راها الساعة اليوم خيي؟ راها 9:45 ولد الناس. راك مني تاكو؟ لا من الطاكسيفون، وكيما قلت لك راهي نيشان. صحايتي. السلام عليكم الحاج. وعليك السلام ولد الحرام. حبوك خبرني شحال راها الساعة اليوم. ثاني من جديد ولد الحرام. دقيقة تشوف. الساعة راه تقول 7:15. قلي بوك راهي 7:15 نيشان. يعني نتمنى يكون هنا. خبرني شحال راكي دير تعرف دي الساعة ذروك. ساهلة. الساعة دايرها في بوخرس من راهي تبان عند الفيرما الفوقانية.